دابا راه الخميره كاينه، عطيناها ما تاكل، نخلطوها شي شويه. ملي كتبغي تستعملها، الا كنتي ديما كتستعمل كيم، ديما كتعجن الخبز، ديما ناضي، غتولي تخليها ديما في الكوزينه. الا كنتي ما كتستعملهاش ديما، كتخلي باش ما تخسرش عليها المصروف، ديما تبدا توكلها 50 غرام ديال الدقيق، 50 غرام ديال الماء وحيد هذا، كتقول لها سيري تنعسي ارتاحي في الثلاجة تا نبغيك. كتخليها في الثلاجة كترتاح، ولكن منين انت تعاود تبغي ترجعها كتعفر عليك، تقول لك اسيدي انا راه ما غنكونش معاك الا ما عاودتيش فيقتيني، يعني nourrissيتيني وفيقتيني. كيفاش كدير لها؟ 4 السوايع، 4 السوايع، ديك الساعة ماشي 24 ساعة وانما 4 السوايع. تكون حيد منها النص، 50 غرام ديال الدقيق، 50 غرام ديال الماء، وتخليها 4 السوايع دازت، وثاني حيد منها 50 غرام، وكتفيق عاوتاني، كتبان لك كتبدا دير الفقاعات وكتبقى غير ديما. ملي كدير هاد اللعيبة كتغطيها وتوكل على الله. وبالتالي من بعد منين تبغي تخدم به وتعجن بها، تتكون فايقه مريقله، كتاخذ ما بين 15% و 30%. يعني الا كنتي غدير 500 غرام ديال الفرينه، غتاخذ ما بين 75 و 150 غرام ديال الخميره البلدية وكتعجن. تقدر دير واحد اللعيبة تتسمى l'autolyse. كدير واحد التكنيك، هو كدير الفرينة وكدير معها الماء وكتخليهم واحد السويعه، عاد كتجي كدير الخميره البلدية ديالك، ملحة وكتعجن. partager هذه المعلومة مع صحابك، اكي عاون ربي.